اجي نعاود لكم اشنو كاين. شوفوا دابا هاد الزوايا اللي خلقوا لينا، فيما كيجي شي حدث كيخلقوا لك شي حاجة ماشي تيلي. شوفوا دابا الجهل والجهالة فين وصلت. قال لي بنادم بحالك بحالو، بوسوا لي على يديه، تحناو لي على رجليه، يعطوه الفلوس، قال لك كيتبركوا منه. هذا ماشي بنو قريش، هادو ماشي الجهل بعينيه. الناس مقدمين صنعوا الطيارات والسيارات، وحنا جالسين باقيين يبوسوا الرجلين ويبوسوا اليدين ديال واحد بحالو بحالو. اشنو زاد عليهم هذا؟ وهذا خليفة الرسول. الرسول ما كانش كيدير هادشي اللي كيديروا هذا. راجل كبير يسلم عليه زعما كيف كيقسم عليهم الجنة. اللي تسلم عليه ولا تقرب منه غيدخل الجنة، ولا غيجي الحظ الاوفر، ولا غتفتح ليه بيبان الرزق، ولا بيبان الدنيا. ولا راه من تما كتشوفوا الجهل. وملي كيكون الشعب جاهل كيركبوه دوك المسؤولين، عبروا بالحقيقة، عبروا عليهم بحال هاد الاضرحة وهاد الزوايا اللي كيخسروا عليهم المليار المليارات باش يمشوا لهم دوك صحاب الجدبه وصحاب دوك الكسالى اللي في عقلهم كاكا، هما اللي كيمشوا لهادو. شو هو كيمصايبو مقاد، والاخر يتحنى ليه على رجليه يبوسها ليه. كل مو عمرو ما تحنى عليها، ولا باه باس ليه يديه ويجي قرض من ليا نبوس ليه انا يديه ولا نبوس ليه رجليه. شوفوا التفاهة فين وصلنا دابا. هاد الزوايا كيخسروا عليهم المليارات، ولا كانت شي طريق ولا شي مدرسه ولا شي ملعب ديال القرب ولا شي حاجة غتنقد الدراري الصغار تنجيهم من البلية، لا خاصهم يمشوا لهنا باش يزيدوا بليه على بليه. شي راكبوا الجنون، شي كان اللي محيح، شي شطح على بوحدو. وعاد راه الرياضة احسن، بعدا يديروا بحال دوك اللي كيشطحوا في الرياضة راه مزيان. دابا هذا شنو المهدي المنتظر، ها هو ولا يدور عليهم يشطح. حق الله التخلف، ما حق قال لي الدول تقدمت وحنايا بقينا في الاخر، بقينا في القزيبه ديال العالم. اللي عواد نبهوا الناس احنا خرجنا عليهم، داروا لكم هادشي باش تخرجوا سنة اخرى. ودابا اللي شافنا غيقول لك راه حنا خرجنا الدين، حنا من اي قوم نحن؟ خرجنا للاسلام، ما بقيناش في الاسلام، ولا عندنا شي دين اخر كنجذبوه ليه. هادشي كم عمره ما كان مخبي، دابا بينوه باش الناس يشغلوهم. دابا هذه هي الدولة اللي غتنظم، غنظموا كاس 2030 وباقي عندنا هادشي، باقي عندنا هاد التخلف، باقي عندنا هاد الناس اللي كيشطحوا، ما عرفنا علاش كيشطحوا ولا علاش كيجذبوا. واش عندهم شي اله خاص بهم، ولا عندهم شي ديانة اخرى تزادت في المغرب حنا ما عرفناهاش، ولا هذا هو الاسلام. سبحان الله، كل ما كنقولوا زدنا خطوة للامام كنرجعوا 10 للور. بفضل هاد الناس هادو اللي باغيين قال لي يرجعوا المغرب لتحت، المغرب غادي يتقدم وهادو كيوخروا فيه. ايوا راه هادو هما الشباب والمستقبل، غيدوهم هادو ما غيبقى حتى حاجة. اش غيبقى في المغرب؟ شي مشى حارق وشي غيبدا يشطح هنايا. او ربي يعفو، هادشي اللي غنقولو.